الله ربنا، فما معنى الرب؟ المالك المعبود الذي رباني ورب جميع العالمين بنعمه، وهو معبودي، ليس لمعبود سواه. أحسنت. ما الدليل على ذلك؟ قال تعالى: الحمد لله رب العالمين. لأي شيء خلقك؟ لعبادته وحده لا شريك له، وطاعته بامتثال ما أمر الله به، وترك ما ينهى عنه. ما الدليل على ذلك؟ قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. أحسنت، اللهم بارك.